ما درت اون بون سيست رحت دوشت وتقطع الماء مزيان. كنت غسلت شعري بقى جوست لحمي هكا فيت في كملتو كيما كان الحال شللتو وخرجت. مي جو سوي كونطونت او موان غسلت شعري. البارح ما جاش الماء سي بوغ سا كو سيتيرنا خلاص لي دونك خلاص بغبك دوز بالماء تاع سيتيرنا ماشي ما تحسبوش الماء تاع العين. العين تجي من الليل لليل. بدلت فيلتر. هذا الفيلتر جو تروف بلو بو. En fait, il يعكس la propreté, tout. Bref, vous l'avez compris. Enfin, une fois درت لكم على هذوما لي تالك بور لو كور. البنات اللي يحبوا لو تالك لو كور واللي يخلي ريحه واش نقول لكم مانيفيك على لو كور كاين هذوما سي اون نوفوتي. كيما هدايا لي ساب جو لام بوكو. كاين هدايا وكاين لو بلو اللي حنوريه لكم تو دو سويت. دونك هدايا جود ليدي جاي كوم سوسي. هادوما لي دو يريحوا واش نقول لكم ابري. كل واحد له غو ديالو كل واحد واش يحب. عندهم اون غام حنوريهم لكم كل وحده واش تحب كل وحده تشم و وقت لكم كل وحده واش تحب كل وحده تشم وتشوف واش يساعدها. كيما هدايا سا سون لا فلور ils sont très bons. كاين هدايا تانيت دونك لوفلي بيست بيلا enfin كاين بلوزيور كاين هذا en gros كاين 1 2 3 4 5 6 واحد 6 ou là on va dire une dizaine de senteurs différentes mais كامل ils sont super bons plutôt وكي ديروهم ils sont très agréables. نحب le talc après la douche parce que en fait il absorbe هذيك l'humidité يحسسكم بان انفيني هكا دو تحسوا وحدكم خفاف كوم ان بيبي. en fait انا جام بيان نحب نديرو تحت لي زيسال لا ويا دي بلي هنا وين نعرقوا نحب نديرو parce franchement déjà ça donne une très bonne odeur وتقعد هذيك l'odeur et en plus de ça نحس روحي خفيفه. فكرت وين وريتهم لكم باسكو وي جو مابيل بلي وريتهم لكم ديجا. وريتهم لكم عند شاتو ميك اب لا ديرنيير فوا. انا درت لكم لي ستوري لا بروميير فوا شي سي لا بروميير اي لا ديرنيير que là on sort plus on est à la maison confiné. Donc en tous les cas شاتو ميك اب يبيعهم ويدير لا ليفريزون. سي سكي يكون مع شاتو ميك اب يدير لا ليفريزون لكامل لي ولايا دو بيي. يعني vous n'êtes même pas obligé de sortir. حتى لو كان تسكني في طرف الدنيا يلحق لك للدار. دونك حط لكم لو كونت ديالو تدخلوا وتشوفوا كامل. بور لي ديودورون نستعمل تاع جي بارليس هايلين لي ديودورون ديالهم. شوفوا افون ما كنتش بزاف ديودورون كي سونت لو بارفان مي بدلوا لي رايي جي بارليس يريحوا سوبر بون سي فرونسي. et en plus de ça غير كيما ils ont lancé جابوا تاني دخلوا لي بارفان ديالهم. en fait chaque comme تشوفوا باغ اكزومبل كيما هذه عندها الريحه تاعها داكور. دونك شيري ديليس كاين الريحه تاعها elles sont كامل سوبر بون ودخلوا واحد لو بارفان جديد ان بارفان الاخر اللي نورمالمون ودخل دركا سي اون نوفوتي. القرعه ديالو شحال شابه وشحال ils sont bons. كاين فاني كاين واحد لي سونتور فيه يهبلوا اي لو بري لي تري تري بيان. en tous les cas نحط لكم ان شاء الله ديك يلحقني نوريه.